حسين حسبالي ما عدني وياك. على قناتك اليوتيوب. اليوم عندنا هذا الدجاج، 2000 دجاجه، وعندنا دجاجه عبد الله، هذا اثنين، وعندنا شغله تمن، واليوم راح اسوي لكم مندي دجاج عبد الله. كل شيء بالطبع. هذا اليوم ان شاء الله مندي. ما شاء الله. مندي واحد بصره. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم نورنا الشيف ابو ضياء. يو هلا شيف، هاي الطريقة الجديدة بشوي الدجاج بين السابع محرم، طريقة الدامون. ابو علي، ماذا رايك بطريقة الشيف ابو ضياء؟ اهلا وسهلا، حياكم الله، احنا بخدمتكم، مواكب، اعراس، فواتح. ابو ضياء موجود. كافة المناسبات. بابا بابا، اوصيك عليه، اهم شيء التليفون مو يطيح ينام. لا لا. رجاء ديري بالك. ايه. اهم شيء الانسان بعدين الدجاج ولا 20. اول شيء التتبيل، هالنوبة الشوي. هذا. حد الصوت، حد الصوت. هنا اهم شيء الدجاج المندي. نعم. هذا المندي البصره. هذا مدخن يسمونه، مو؟ بس ان شاء الله يدخل الرحمن الرحيم. هاك التمن، يا الله، اللهم صل على محمد وعلى محمد. هذا الفحم، شوف، هذا فحم الزيت باعوله، هذا فحم، هذا الفحم باعوا فحم. هذا المندي، مندي بصره. نعم. هذا مندي البصره. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله. شوفوا معاكم الشيف ابو ضياء. اللهم صل على محمد وآل محمد. يعني هسه صار عندنا اللهم صل على يعني هذا المندي. طريقة الشيف ابو ضياء. احسنت الله، ان شاء الله، ان شاء الله صح العافيه. وعندنا هنا هذا. ايش عندك ابو ضياء؟ المرق؟ عندنا المرق. يا الله، يا الله، اللهم صل على محمد. نبيك. اللهم صل على هذا مرقة محمد بتاتي. وآل. هذا مرقة بتاتي، وهذا اعظام، هذا اعظام. احسنت، بارك الله. هذا بارك الله. مرقة بتاتي وياها اعظام، بعد اعظام. يا الله، اللهم صل على مرقة. عندنا الدجاج الشوي. المندي. وهسه ومعاكم الشيف ابو ضياء على قناه التيك توك اليوتيوب. الفين. 2000، وصور لي توقعات كريم. اعطوا تمن. هذا حيدر يقول صور التمن.